لوين يا مهوي؟ على الشغل، والشغل هيك بده. قلت لي على الشغل؟ أني شغل؟ رايح قابل صاحبتي. عندك مانع؟ إذا عندك مانع قولي. قل لك شيء، أنا قديش شفت وقحين بحياتي مثل هيك، أنا عيني ما رأيت. لا تطولي لسانك وليه؟ بقص لك إياه وبدعس عليه. بتعرفي وضعك، كل اللي بقيان لك عندي سنة واحدة. عيب علي إذا ما بحط رجلي بظهرك وبرميكي برا. باي. ألو، مين جاي لعنده اليوم؟